صبحكم الله بالخير، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. والله كلش مشتاق لكم، مشتاق لهاي القعدة الحلوة، الله شاهد، لان صار لي فترة تقريبا شهر ما طالع للصيد. ان شاء الله منا ورايح بعد اجانا الشتاء والايام جاية ما يوقفنا شي ان شاء الله، اشياء تافهة ما توقفنا ان شاء الله. بعد منا ورايح بالاسبوع انزل لكم فيديو، حيل الله وقوته. يا الله، والله صدت بس ناعم، ناعمات. واليوم البزازين جايات من وقت، ربعي كلش مونساتني. كل ما ذبن وحده، كل ما صيد وحده اذبن هن الهن، خطية متونسات. ان شاء الله التصوير واضح عندكم. يا الله، اليوم صدنا خير على خير، ما صدنا. انا منزل هذا الفيديو هيجي اسلم عليكم شوي شوي، اغير جو، لان صار لي فترة والله ما طالع للصيد. هاي ونستي الوحيدة، عافتها على مود ناس ما تسوى وما تستاهل. عفت الصيد، بس طلع هو الوحيد الوفي، الوحيد الوفي. يا الله يا الله، اليوم الجو كلش حلو. صل على محمد وآل محمد. شباب ناعمة. تعال. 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 لا اخري. يلا شبابنا، اللي هنا أنا وينتهي نهاية الفيديو، ولا تنسونا باللايك والاشتراك، وإن شاء الله بهاي الأيام أنزل لكم فيديو. هذا ما معتبر فيديو، معتبر بس مجرد أسلم عليكم لأن مشتاق لكم، صار لي شهر ما منزل. يلا في أمان الله، باي باي.